تبارك الله على مرت خويا، تبارك الله على نسيبتي، الله يحفظها ليا. دعيو معاها الله يعطيها صحيحتها، الله يشافي لها بنيتها. يلا سمحوا لي يا المشاهدين، راني ما بديتش معكم، راني ما دايرهش فولا. على المتابعين، نتمنىكم تكونوا بخير على خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو، فيديو جديد ونهار جديد مع اختكم فاطمة. وبالصحه والسلامة، وتحية لكم كبيرة يا المشاهدين العزاز، تحية لكم من طنجه الكبيرة، تحية للجاليه المقيمه بالخارج، تحية للناس العزاز الغاليين اللي باركوا لينا، تحية لاي واحد فرح ليا وفرح لمرات خويا. وبغيت نقدم واحد تحية وتهنئه وتبريكات لل youtubers، الاخت ديالنا وصال، مرات علي، عائلة الازرق، حتى هي راه ولدات في الوقيته اللي ولدات مرات خويا، وفرحنا بانهم هي ولدات حتى هي في نفس الوقت. الحمد لله فرحنا ليها. انا راه من المتتبعات ديال الاخت وصال ومن العشاق ديالها، متتبعه انا وفيه ديالها من البدايات ديالها، قبل ما تكون انا اصلا درت القناة ديالي كنت انا متبعة ديالها. ايوا الحمد لله، الف مبروك الف مبروك الف مبروك لوصال، فرحنا لك من القلب. وتحية لعائلة الازرق كاملة، وتحية لعائلتي الصغيرة وعائلتي الكبيرة، تحية للناس العزاز الغاليين. وبغيت نشارك معكم اليوم الغدا ديال مامات مرات خويا، جات عندنا اليوم ان شاء الله وجابت لنا الغدا ديالها. هي راه كتسكن في نواحي اس في الصويره، نواحي سبت كزوله، وجات مسكينه تزور بنتها وجابت لنا الغدا. بغيت نشاركو معكم يا العزاز الغاليين، وكنت غنشارك معكم من البداية، الساعة كان التليفون عندي مبلوكي وما استطعتش، غناخذ لكم غير مقتطفات من الغدا. وقبلوا عليا، قبلوا على فاطمة في الكوزينة. جابت واحد الدجيجات ها هما يا بلديين، راكم عارفين الميمه العزيزة راه كتطلف بنيتها وراه هي ضوء عيوناتها وكتفرح لها ملي كتولد. وجابت لها مسكين على قد المستطاع، جابت دجيجات بلديين والبيض البلدي، هذا راه اللي جبت، الاخر خليته باقي في الثلاجة، والمساخن. جابت مسكينه السمن البلدي، هادشي البلدي طبيعي، والزيت البلدية والعدس وهاد الدجيجات. وغادي نشارك معكم انا الرفيسه، قالوا لي طيبي لنا حتى الرفيسه ديالك، ولا لا خطي عليا العائلة ديالي. ودعوا معايا يا المشاهدين، راني مريضه واحد شوية، وسمحوا لي لا بقيت ديما تنشكي عليكم، ديما تنشكي عليكم. انا واحد ناضت لي الله نجيكم واحد كما كيقولوا ليها ام الجلود، ناضت لي في الفخذ ديالي وعذباتني والحمد لله. ولكن باش ما كان راني كنصور معاكم وصابره الحمد لله. وهذا الشيء اللي كان اغلى متابعين. ودابا انا غادا نصب هذا، غادا نديرو هنا، قليتهم وعاد حيدتهم هنايا، mais bon غادا ندير واحد هنايا واحد. هذا غادي نطيبو النفيسة، غنطيبو لها غير بالبصيله. هذا غادي نديرو عليه حنايا الرفيسه الغدانه، هادو غير هادوك القنصه والكبده وهداك الشيء ديالها، شي وشات ديال الدجاج غادي نديرهم هنايا مع ديال هنا. وسمحوا لينا لا شهيناكم يا اغلى متابعين، وبقاو معنا تمت الفيديو. وتحية للام ديال مرات خويا، تحية ليها كبيرة بزاف، وكنقول لها مرحبا بك والف مرحبا. توجك هذاك الروم ديال كوكوتك هذاك، بغيت نخلطهم. ها 3. هذا جاني صغير واختي راه غدا النافسه. حبيت نبدا باش نبان. هذا راه الدجاج البلدي ديال مامات النافسه، الله يعطيها الصحة والله يعطيها الخير. نرجعوا لها ان شاء الله ساعة الخير. هذيك هذه مازال كثير. الروية مزيان. فهمتي؟ تيرو الرقي. على يدي كيدير مشديش على يدي، شدي عليها. ملي نبغي نخشى فيها هذاك ما نشديش عليها. عمي عاك ما تشديش تنكمل. ياك تبغي ندير هذا. تبارك الله على مرت خويا، تبارك الله على نسيبتي، الله يحفظها ليا، دعيو معاها ويعطيها صحيحتها، الله يشافي لها بنيتها.